السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنبداو في الحلقه الثانيه دائما في الجزء الاول من درس الاعداد العقديه. اذا من الامور اللي دائما تيتسولوا الدراري هو علاش تنقراو الماط وكيفاش جا هذا الماط. اليوم حنحاولوا نشوفوا واحد الجانب من تاريخ الرياضيات وغنعاودوا نرجعوا بنفس الوقت للدرس ديالنا. اذا هاد الاعداد العقديه كثير من الدراري علاش تيضيقوا. فالتاريخ ديالهم غيبين لنا، غيجاوبنا على جوج الاجوبه مناش جاو وفاش غينفعونا. فقبل من القرن 16 فما كانوش العلماء الرياضيات يمكن يحلوا معادله بحال هذه اللي هي مثلا معادلات من الدرجه الثالثه او من الدرجه الرابعه. الى ان جا جوج ديال العالمين الرياضيين اللي هما بومبيلي وكاردان اللي استطاعوا باش يحلوا هذه المعادله، ولقاو بان الحل مثلا ديال هذه المعادله بالضبط اللي هي المعادله ديال بومبيلي. يمكن تلقاو الطريقه في المقررات ديال الرياضيات. فتعطينا بان الحل ديال هذه المعادله بالضبط هو 4. نقدر نشوفوا كاع الطريقه في فيديو اخر من بعد، رغم انها متاحه في المقرر، رغم ان جميع المعلومات دائما فهذا حنا نحاولوا ناخذهم من المقرر باش ما نخرجوش على الاطار العام. فهنا تعطينا بان هذه المعادله الحل ديالها كان هو اش هو 4. وباش يلقاو هذا الحل فهما استعملوا اعداد غير عاديه، ومنها اعداد من الشكل ديال جذر ناقص واحد، المساله اللي غير منطقيه في مجموعه الاعداد الحقيقيه وتعتبرهم اعداد خياليه. دونك بقاو مده قرنين تيخدموا الرياضيين باش يحلوا هذه نوعيه المعادلات بهذه الاعداد، تيتسموا اعداد خياليه لانها ما موجوداش بالفعل، ولكن تتنفعهم باش انهم يحلوا معادلات من هذا النوع، يعني يستعملوا جذور نونيه، يستعملوا اعداد عقديه. من بعد جا اولير هو يعطي لهذه الاعداد، لان هذه الكتابه تبقى دائما كتابه خاطئه، فحيد هذا التناقض اللي كان وسمى هذا العدد اللي هو جذر ناقص واحد سماه مباشره اي. ومن بعد اعتبر بان المربع ديال اي تساوي ناقص واحد. وبقينا من بعد فاش جا دالمبرت اللي هو عطى بان جميع هذه الاعداد اللي تم الاكتشاف ديالها واللي تم الابتكار ديالها من بومبيلي وكاردان واللي عطى ولا الرمز اي، يمكن انها تكتب على الشكل ديال ا زائد اي بي. عاد من بعد جا غوس هو اللي عطاها الكتابه ديال لي نومبر كومبلكس. هاد الاعداد بطبيعه الحال الا جينا بدنا نشوف واحد المساله بسيطه، فماشي فقط نفعتنا في انها تحل هذوك المعادلات، فالواقع هو انها ولات تحل مجموعه ديال المشاكل عندها علاقه لا بالحساب المثلثي. وبطبيعه الحال كنهضروا على انه حتى في الحياه العمليه بشكل او باخر. اذا نرجعوا من جديد للدرس ديالنا. اذا الاعداد العقديه مجموعه الاعداد العقديه اللي شفنا المره اللي فاتت تيترمز لها بالرمز سي، وكل عدد عقدي تنتمي لهذه المجموعه سي يمكن نكتبوه على الشكل ا زائد اي بي. وهنا غنمشيو ايطاب بار ايطاب. وهاد العددين بحيث ان ا و بي هما عددين اللي هما حقيقيين تنتميو لاش الار والسيتان. اذا هادوك معطيات اساسيه. اذا الى رجعنا للتمثيل المبياني، كل هاد العدد تيتسمى لاحق نقطه، والنقطه تتسمى صوره هاد العدد. اذا الى جينا مثلنا في المستوى العقدي هاد الاعداد، مثلا هنا عندنا او اي مثلا ثم جي. فالتمثيل ديال اي نقطه نعتبرو مثلا هذا هو الافصول، نعتبرو نقطه ام ذات الاحداثيات ا بي. اذا التمثيل ديال هذا العدد العقدي في المستوى العقدي فبطبيعه الحال هنا غيكون الافصول ا وهنا الارتوب بي. اذا الى اعتبرنا هذا العدد فكاينه واحد النقطه اللي تتمثل الصوره ديالو، وهذا العدد في طبيعه الحال يتسمى لحق هذه النقطه. اذا من بين اول الامور اللي غادي نحاولوا ناخذوهم هما بعض المعلومات اللي هي مهمة في درس الأعداد العقدية. ما يسمى بالمعيار وما يسمى بالعمدة. المعيار اللي هو موديول، والعمدة اللي هي لارغيومون. ردوا البال على جوج المعطيات، العمدة لارغيومون دو زد، والمعيار اللي هو موديول دو زد. اذا هاد جوج المعلومات مهمين باش نعرفوا منين جاو. اشنا هي اصلا هاد المساله ديال العمده؟ فالعمده بالضبط هي هاد الزاويه اللي اعتبرنا هنا او اي او ام كقياس. فهنا بالضبط الزاويه اللي مكونه ما بين او اي و او ام، يعني هاد الزاويه هادي هي غاديه في المنحنى الموجب. كنذكروا بان هذا هو المنحنى الموجب في قياس الزوايا الموجهه. فهاد المنحنى هنايا فإلا خدينا الزاويه او اي او ام، فبطبيعه الحال هاد الزاويه اللي غادي يتم التكوين ديالها تتسمى اللي هي زاويه مثلا نسميوها حنا هنا تيتا. هاد الزاويه تيتا بالضبط هي ما يسمى بعمده اعداد العدد العقدي زد. لان اش قلنا حنا
وهنا ملي تنهضروا على الزوايا فتنستعملوا الرمز ديال يقيس ماشي الرمز ديال يساوي. الا رجعنا لهاد المعلومه بشكل بسيط، فاش اللي خصنا نفهموا انه بكل بساطه عندنا مجموعه ديال الاعداد. كي قلنا في المره الاولى في الفيديو الاول بانه راه هاد الاعداد تيتمثلوا فاش في مستوى ماشي في مستقيم. اذا ملي تنهضروا على مستوى فبطبيعه الحال غيكون عندنا زوايا، غيكون عندنا مسافات، غيكون عندنا مجموعه الامور. اذا هنا اول معطى العمده هي اش هي؟ الزاويه بكل بساطه اللي تتكون ما بين المحور، ما بين نصف المستقيم او ام ونصف المستقيم او اي. يعني اي زاويه خديناها راه ديما غنشوفوا شنو هي الزاويه اللي كيكونها النصف المستقيم او مع الصوره ديال داك العدد العقدي بالمقارنه مع نصف المستقيم الاخر اللي هو محور الافاصي. كذلك بالنسبه للمعيار، فبكل بساطه المعيار هو عباره على مسافه. يعني هنا تنبداو تنخرجوا من ما يسمى بالشكل الجبري، لان هذا الشكل دائما شيتسمى شكل جبري، لا فورمال جبري. دونك هنا تنهضروا على زد هو اش؟ هو ا زائد اي بي، هو عباره على شكل جبري. اذا هنا حنا غاديين دابا ايطاب بار ايطاب باش من بعد غادي نبداو نفهموا منين جاو، علاش تيدخل السينوس، علاش يولي الحساب بالمثلث داخل في الاعداد العقديه منين جا. لان الاعداد العقديه تيتمثل فاش في المستوى. ملي هضرنا على اول مشكل بعدا هضرنا عليها هما بداو تيبانوا الزوايا، لان الزاويه اللي تتكون او اي مع او ام تعطينا زاويه وحده. اذا مباشره هنا تنهضروا على الزوايا، راه كاينين قياسات مرتبطه بالزوايا اللي هو الحساب لمثلث السينوس والكوسينوس الطونجونت سي دو سويت، رغم اننا غنركزوا بزاف على السينوس والكوسينوس. اذا حنا دابا خدينا هذا المعطى، نجيو للنسبه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها، هو ما يسمى بالمعيار. شنو هو المعيار؟ المعيار عباره على مسافه. اذا الا خدينا هذه المسافه او ام هنا، فاحنا غنبداو من او وغنمشيو حتى لاش؟ حتى ام. اذا المسافه او ام الى رجعنا للدروس ديال السنه الثالثه اعدادي او حتى السنه الثانيه اعدادي، يعني هنا هذا عباره على مثلث قائم الزاويه. وتنعرفوا بانه في مثلث قائم الزاويه بان مربع الوتر يساوي مجموع مربعي الضلعين الاخرين. الا جينا شفنا الطول ديال هذا الضلع بالضبط اشنا هو المسافه يعني سواء كان موجب سواء كان سالب، يعني المسافه غتكون هي القيمه المطلقه ديال ملي غنهضروا على اس ث ما باقيش يعلمنا واش موجب ولا سالب. يعني بحال قلنا ناقص اس، بحال كان سالب، بحال كان موجب، بحال كانت ناقص 3، بحال كانت 3 في جوج كيعطيونا 9 مثلا. ثم هذه المسافه الثانيه، لان حنا تنهضروا على هذا مثلث قائم الزاويه فاش في هذه النقطه. اذا هنا عندنا المسافه او ام اس 2 غتساوي هذه المسافه اللي هي بالضبط القيمه ديال الجزء الحقيقي. دائما هذا تيسمى المحور الحقيقي، هنا تنهضروا على المحور التخيلي. وهذه المسافه بالضبط هي بالضبط هذه المسافه اللي هي تتمثل لنا القيمه ديال بي، يعني سواء كانت موجبه ولا سالبه، ولكن غنرفعوا اس 2 ما غتبقاش تاثر. اذا بي اس 2 هنا نذكروا هذه مبرهنات فيثاغورس، مربع الوتر يسمى مجموع مربعي الضلعين الاخرين. اذا ها هنا عندنا اش؟ او ام اس 2 تساوي بي اس 2. اذا اش قلنا؟ شنو هو المعيار ديال زد؟ هو بالضبط المعيار ديال زد هو بالضبط المسافه او ام. اذا تنهضروا على ان المعيار ديال زد هو بالضبط المسافه او ام، ف او ام اس 2 هي ا اس 2 زائد بي اس 2. المسافه ديما موجبه، ما عندناش مشكل ديال الا دخلنا الجذر. اذا كلشي موجب بريسك، دونك هنا غيعطينا جذر ديال ا اس 2 زائد بي اس 2. اذا حنا عرفنا جوج ديال القياسات مهمه. اشنا هو المعنى ديال عمده، اشنا هو المعنى ديال معيار. في غالب التمارين فاحنا غنكونوا مطالبين اننا نحددوا العمده واننا نحددوا المعيار في مجموعه ديال الاعداد. اذا بهذا الشكل ولينا عرفنا دابا الحاله الاولى. اذا عمده اي عدد عقدي تنميزوه هندسيا باش بعمده ومعيار. نعطيو مثال باش بيه نفهموا المساله اكثر وكيفاش غيتم تحديد العمده وكيفاش غيتم تحديد المعيار. اذا هنا هضرنا على العمليه الاولى. ندوزو دابا للحاله الثانيه. ناخذ عدد ونحاولوا اننا بالنسبه لهذا العدد نحسبوا العمده والمعيار ديالو. العدد اللي غناخذو غيكون بسيط، ما غنحاولوش ناخذو شي مثال معقد في الاول. فهنا غناخذو العدد مثلا 1 زائد اي. اذا ملي تيتعطينا 1 زائد اي فغنحاولوا نجاوبوا على جوج د الحوايج: تحديد المعيار، ثم المساله الثانيه هي اش؟ تحديد العمده. اذا نهضروا على تحديد المعيار، فالمعيار بكل بساطه غيكون هو اش؟ هو زد، وهنا اش قلنا على المعيار؟ هو جذر ديال ا اس 2 زائد بي اس 2. بصفه عامه نديرو تذكير: المعيار هو
الجذر ديال اش؟ ديال ا أس 2 زائد بي أس 2. بمعنى هنا غيولي عندنا الجذر ديال اش؟ ديال 1 أس 2 زائد 1 أس 2. ردوا معايا البال، علاش قلت انا هنا 1 أس 2؟ اصلا هنا الجزء الحقيقي، هذا العدد الاول غيكون هو الجزء الحقيقي هو 1 أس 2. وهنا تشوف شنو هو العدد اللي مضروب فيه. من الاخطاء اللي تيديروا الدراري بعض المرات ياخذوا اي كامله، يعني مثلا تيجيو يكتب هنا اي أس 2. هنا لا ماشي هادشي اللي مطلوب. هنا اش غناخذوا؟ غناخذوا بكل بساطه اش؟ الجزء الحقيقي والجزء التخيلي. الجزء التخيلي هو العدد اللي مضروب فيه. ردوا البال، راه الجزء التخيلي هو عدد حقيقي في الاصل. يعني مثلا كنقول عطيتكم عدد مثلا 3 زائد 2 اشنا هو الجزء الحقيقي ديال هذا العدد؟ مثلا نسميو هذا العدد زد بخير. الوغ شنو هو الجزء الحقيقي؟ الجزء الحقيقي بكل بساطه هو 3، والجزء التخيلي هو 2. اذا الجزء هنا ما عنديش الحق نجي نكتب اي اس 2. غنقول هذه المساله نركز عليها لان غالبيه الدراري تيطيحوا في هذا الخطا، وتيمكن يخرج لنا اعداد سالبه ويخرج لنا صفر ويخرج، رغم انه هذا المعيار ما نساوش المعيار عباره هندسيا على ايش؟ على مسافه، يعني ديما غيعطينا قيم موجبه. اذا 61 زائد 61 اش غتعطينا بكل بساطه؟ انا غتعطينا جذر 2. اذا ما عمرني ما غنلقى شي قيمه سالبه، ما عمرني ما غنلقى الصفر الا في حاله الا كان صفر بطبيعه الحال. اذا هنا حنا لقينا المعيار ممتاز. اذا حنا هذا بالنسبه لتحديد المعيار. اذا ما عندناش مشكل بكل بساطه تاخذ الجزء الحقيقي أس 2 تزيد عليه الجزء التخيلي أس 2، وداكشي اللي تيخرج كله تدخل عليه الجذر. راه شفنا العلاقه وفهمنا قبيله منين درنا التمثيل المبياني في المستوى العقدي منين جات هذه العلاقه. نجي نبقى لحاجه اخرى بسيطه، لان احيانا الا فهمتي المساله ما باقيش يبقى لنا داك البزوان ديال اننا ناخذ مجموعه المطاريد. دونك نجيو دابا للموضوع الثاني هو تحديد العمده. اذا ملي تنحددوا العمده اش اللي غيكون عندنا مطلوب؟ اذا دابا حنا لقينا المعيار، حنا غنحتفظوا به. اذا المعيار ولا هو جذر 2. قبل ما نهضروا على العمده غندير معكم واحد التذكير بسيط، وهذا التذكير هام جدا. اهم حاجه غنهضروا على ما يسمى الدائره المثلثيه. الدائره المثلثيه اللي هي دائره مركزها او مزوده بمعلم متعامد منظم او اي جي وشعاعها ار تساوي 1. وهنا تتحدد لنا الكوسينوس سينوس او حتى احيانا المماسات اللي هما لي طونجونت. اذا فيها كل مره تلقاو النقاط. العموم هنا تيكون عندنا صفر، هنا غنوصلوا لاش بي على 2. هنا عندنا بي، هادشي الا مشينا في المنحى الموجب. هنا تنمشيو في المنحى السالب تلقاو هنا ناقص بي على 2، حتى هنا تلقاو ناقص بي. حاجه اخرى بانه تيمكن ليا نجيب دورات، يعني الدوره هنا الا شفنا هنا بي وهنا بي، يعني الدوره فيها 2 بي، يعني بي على 2 و الا زدنا عليها 2 بي غيتمثلوا في نفس النقطه. المهم هذا الفكره الاولى اللي خصنا نكونوا عارفينها، وخصني نكون عارف هذه المساله ديال التوجيه. هذه من جهه. هنا في الغالب تيكون عندنا الفا. هنا لاحظوا الا مشينا في هذا المنحى بواحد الزاويه، اذا في المنحى السالب هنا اش غتكون عندي؟ ناقص الفا. يعني انا مشيت لقيت الفا، اذا هنا اش غادي نلقى؟ ناقص الفا. اش قلنا؟ هاد الزاويه يعني بي هي اش؟ هي 180 درجه. ما تنساوش هذه المساله، بي بالراديان هي 180 درجه. اذا الا شدينا هاد ناقص الفا وزدنا عليها بي فغتعطينا واحد الزاويه اخرى هنايا. هاد الزاويه غتكون هي اش؟ ناقص الفا اللي هضرنا عليها هنا، وزدنا عليها اش؟ هاد الزاويه اللي هي بي. اش غتولي عندي هنا؟ بي ناقص الفا. يعني ناقص الفا اللي زدت عليها بي يعني بي ناقص الفا. وإلا رجعنا لالفا حتى هي وزدنا عليها واحد 180 درجه، فهنا غيكون عندنا بي زائد الفا. هذا المحور بنفس المبدا اللي شفنا قبيله ديال الحساب المثلثي، ف هنا غيكون عندي دائما مثلث قائم الزاويه. وكي قلنا الشعاع ديال هاد الدائره المثلثيه هو شحال؟ هو واحد. يعني اي نقطه خزيناها فهاد الواحد غيكون دائما هو الوتر، يعني ادنى هذه تتمثل دائما اش؟ كوسينوس هذا المحور اللي هو الافاصل. وهذا المحور الالاتي ديما غيمثل لنا السينوس. يعني تقريبا غتلاحظوا بانه كاين تشابه ما بين هذه الهضره اللي كنا كل الهضره اللي هضرنا عليها قبيله فاش كنا تنحددوا المسافه ديال هذه النقطه. اذا حنا ولينا بدات نعرفوا الحاجه الاولى هي اش؟ انه كل نقطه وما يسمى بافصول منحني عندها مسقط اللي تيحدد لنا هنا اش؟ الكوسينوس. كتعرفوا الكوسينوس فيه تعريف اساسي ديالو هو اش؟ هو طول تاع المحاذي على الوتر. اذا هنا تنحاولوا نشرحوا منين جات المساله. اش يكون عندنا؟ مادام هذا المحور فيه الكوسينوس، الكوسينوس ديما محصور بين ناقص واحد وواحد، السينوس تا هو محصور بين ناقص واحد وواحد. اذا من جهه اخرى يعني الزاويه الفا
الا لاحظتوا الفا مع ناقص الفا الا درنا لهم الاسقاط غنلقاو عندهم نفس الكوسينوس، في حين الا درنا الاسقاط على محور السينوس غيكونوا متقابلين، غتلقاو مجموعه العلاقات. بي ناقص الفا مع الفا عندهم نفس السينوس ولكن بالنسبه للكوسينوس متقابلين، وبي زائد الفا متقابل مع الفا سواء درنا الاسقاط على محور الكوسينوس سواء درنا الاسقاط على محور السينوس. دونك هذا من جهه، اذا هذه اول فكره خصنا نكونوا عارفينها. الفكره الثانيه اللي خصنا نعرفوها قبل ما ندوزو لهذا المعطى هو المساله ديال الدائره المثلثيه. جوج الاسئله اللي هما بساط خصنا نكونوا عارفينهم. واش تنعرفوا نحسبوا من صفر حتى ل 4 كبدايه، واش تنعرفوا نحسبوا الجذر ونقسموه على جوج. الا عرفنا جوج الحوايج فتنعتقد ما غيبقاش عندنا مشكل. علاش؟ هنا غناخذوا بعض الزوايا اللي هي اعتياديه اللي نتوما قريتوهم من السنه الثالثه اعدادي، اللي هما صفر ثم دونك هنا غناخذوا اكس، هنا غناخذوا السينوس ديال اكس ثم الكوسينوس تاع اكس. قبل ما نكملوا هذا الموضوع كاينين عندنا زوايا اعتياديه اللي هما اش؟ صفر، بي على 6، بي على 4، بي على 3، بي على 2 اللي هما بالدرجه 0 30 45 60 90. اذا غناخذوا هاد الزوايا دونك صفر بي على 6، ردوا البال بي على 6 يعني باش ما تنقسموا على عدد كبير كتكون الزاويه صغيره، يعني بي على 6 هي 180 على 6 هي 30 درجه، بي على 4 ثم بي على 3 بي على 2. تنذكر اش قلنا من قبل. واش خصني اش اللي خصني نعرف باش نعمر هاد الجدول ونولي تنعرف لقيت ديال هاد الزاويه كاملين؟ هو نعرف فقط انني نعرف نحسب من 0 ل 4 وندخل هذوك الاعداد فاش في وسط الجذر ونقسم على جوج. نديرو المثال الاول نعرفو صفر، اذا اول عدد غنبداو به هو صفر. جذر صفر هو شحال؟ هو صفر قسمنا على جوج غيعطيني صفر. اش تابع صفر؟ واحد. جذر واحد هو واحد مقسوم على جوج غيعطيني واحد على جوج. اش تابع واحد؟ جوج. دونك غتعطينا جذر جوج على جوج. من بعد اش؟ جذر ثلاثة على جوج. من بعد جذر ربعة على جوج. جذر ربعة اللي هو جوج، جوج على جوج غتعطينا واحد. الكوسينوس اش تيوقع؟ هاد الزوايا متتامة فيما بينها، يعني صفر زائد بي على جوج تعطينا بي على جوج. بي على 6 زدت عليها بي على 3 اللي هي اصلا اش 30 مع 60 غتعطينا 90 اللي هي حتى هي بي على جوج، وبي على 4 زائد بي على 4 اللي هي 45 زائد 45 غتعطينا بي على جوج. هادو زوايا تيتسموا زوايا متتامة، وكقاعدة تيقول لك كل زاويتان متتامتان فإن السينوس ديال إحداهما تساوي الكوسينوس ديال الأخرى. يعني هنا غادي تعكس الترتيب يولي عندي واحد جذر 3 على جوج جذر جوج على جوج واحد على جوج صفر. إذا حنا ولينا عارفين دابا الجدول. اش بغا يبقى ليا دروك؟ الزوايا الأخرى مثلا جاو في شي مثال هما يعطيونا 5 بي على 6. اشنو هي 5 بي على 6؟ اذا حنا عرفنا الزوايا المرجعيه ديالنا، هادو هما الزوايا الاساسيه اللي حنا بدنا نخدموا بهم. الزوايا الاخرى اللي غيجيو من بعد مثلا عطاونا 5 بي على 6. شنو هي 5 بي على 6 بكل بساطه؟ هي بي ناقص بي على 6 اللي هي بي ناقص الفا. يعني الا كانت عندي هنايا شي زاويه الفا تساوي بي على 6 فان بي ناقص بي على 6 غتعطينا شحال؟ 5 بي على 6. اذا راه غيكون عندهم نفس السينوس ولكن الكوسينوس ديالهم كي غيكونوا متقابلين. اذا هكا تبدا تخرج المعطيات الاخرى حتى 7 بي على 6 حتى هي غتعرفها بسهوله. يعني الا هضرنا مثلا على بي على 6 شنو هو السينوس الخاص بها؟ السينوس بي على 6 هو شحال؟ هو واحد على جوج. الكوسينوس بي على 6 انطلاقا من الجدول هو اش؟ هو جذر 3 على جوج. اذا اش غيبقى ليا من بعد؟ اذا هضرنا دابا على السينوس، هضرنا على الكوسينوس. الحاجه اللي غتبقى لنا بكل بساطه الا بغينا 5 بي على 6 اش قلنا على 5 بي على 6 هي بي ناقص بي على 6. ها هي الا جينا شفناها من الدائره هنا باش نقصوا الحفظ. تنعرف الطلبه اللي حتى هما حافظينهم دونك ما كاينش المشكل. المهم هو تخرج راسك في اللفظ، يعني اللي ما تيحفظش هاد الدائره المثلثيه اللي حافظهم راه غيكون عارفهم بكل بساطه. يعني الا رجعنا للسينوس ديال 5 بي على 6 اش قلنا عليها؟ هي بي ناقص بي على 6. الا رجعنا ها ناقص الفا ها بي ناقص الفا، اذا هنا غتكون بي ناقص بي على 6. اش نلاحظوا؟ غيكون نفس السينوس بين 5 بي على 6 اللي هي بي ناقص بي على 6 واش و بي على 6، ولكن الكوسينوس غيكون متقابل. اذا الا قلت لك شنو هو السينوس 5 بي على 6 غتقول لي هو السينوس بي على 6 تيساوي هذا السينوس اذا اللي هو اش؟ واحد على جوج. اذا غيساوي بالضبط شحال؟ واحد على جوج. وإلا سولت على الكوسينوس 5 بي على 6 اش نلاحظوا؟ بان الكوسينوس 5 بي على 6 غيجي متقابل مع الكوسينوس تاع بي على 6. اذا غيساوي اش؟ الكوسينوس بي على 6 هو جذر 3 على 2، اذا الكوسينوس 5 بي على 6 هو ناقص جذر 3 على 2. اذا حنا تنينا على المشكل ديال الحسابات المثلثيه. اذا ها هو الجدول شفناه. رجعوا دابا للتمرين ديالنا. اذا عطينا شكل جبري وطلبنا حنا من بعد اننا نحددوا العمده، ولكن في الطريق باش نحددوا العمده غادي نهضر على حاجه اخرى مهمه بزاف. اذا نعاودوا نفكروا العدد اللي بدينا في المثال ديالنا قبيله. زد اللي هو اش؟
واحد زائد إي. إذا حسبنا المعيار بكل بساطة لقينا هو اش هو جذر جوج. إذا أنا في الطريق قبيله عطيت السؤال اللي هو تحديد العمدة، غنزيد واحد السؤال آخر اللي هو اش تحديد الشكل المثلثي. كل عدد عنده شكل جبري وعنده شكل مثلثي، وغنتهناو نضرب على كيفية تحديد الشكل المثلثي اللي هو من بين الأسئلة اللي تحطوا بواحد النسبة اللي هي كبيرة. إذا فاش غيعطاني عدد بحال هكا، إذا هنا غناخدو مثلا واحد زائد إي. إذا ديك زاد غادي نعمل بجذر جوج. جذر جوج عامل لاش الواحد على جذر جوج، غناخد هاد العدد اللي هو زد هو اش هو واحد زائد إي. كاينه قاعدة داكشي فاش ضربناه هو اش غنقسمو العدد اللي عندنا هو واحد زائد إي. إذا اش درنا؟ أنا عملت باش ردوا معايا البال مزيان، عملت بالمعيار، المعيار اللي هو شحال جذر جوج. إذا ما دمنا عملنا باش بالمعيار، إذا هنا غنلقى جذر جوج عامل لاش الواحد على جذر جوج زائد من بعد اشنا هو الجزء التخيلي، هو كي قلنا واحد تيبني العدد اللي مضروب في اي حتى هو اش غيولي واحد على جذر جوج مضروب فاش في اي. اذا الا جينا شفنا هذا المعطى غيبقى لي مشكل صغير، هو انني نتخلص دابا مناش من الجذر في المقام. اذا الا بغينا نتخلصوا من الجذر في المقام، الا خصني نضرب البسط والمقام في نفس العدد. اذا اش غيولي عندي جذر جوج على جوج زائد جذر جوج على جوج مضروبه فاش في اي. اذا جذر جوج على جوج زائد جذر جوج على جوج. جذر جوج على جوج اشنا هي؟ فين تلقاوهم؟ داك العدد اللي مضروب في، الا تذكرتوا معايا في الدائره المثلثيه، واش يناسب المحور التخيلي تيناسبو السينوس، واش يناسب المحور الحقيقي تيناسبو الكوسينوس. اذا غنمشي نقلب في المحورات الكوسينوس، داك العدد اللي ما فيهش اي غنمشي نقلب في الكوسينوس. فين جات جذر جوج على جوج؟ في بي على 4. اذا هنا اش غيولي عندي؟ جذر جوج عامل الكوسينوس ديال بي على 4 زائد جذر جوج على جوج في السينوس، داك العدد اللي مضروب في اي تنمشي نقلب عليه في السينوس اللي هو بي على 4. ديما غنلقاهم بحال بحال. اذا هنا غيعطيني السينوس، ديما غنلقاهم بحال بحال، منقصش نفس العددين. ولكن الا هضرت على الكوسينوس تاع شي زاويه، مثلا لقيت جذر 3 على جوج غنلقى معاه 1 على جوج، لقيت 1 على جوج غنلقى معاه جذر 3 على جوج، لقيت 1 غنلقى معاه 0، لقيت 0 غنلقى معاه 1. اذا هادشي اللي درنا بهذه الطريقه من اجل ايجاد الشكل المثلثي. اذا هنا اش بغا يعطيني؟ السينوس ديال بي على 4. اذا احنا كملنا ما يسمى بالشكل المثلثي، حتى هو من بعد ان شاء الله ملي غنزيدو شويه راه هو نيت الشكل والسي، ما كاينش شي اختلاف بيناتهم. هنا كاين خطا صغير هو اننا هاد ما كتبناهاش، هي غنزيدوها هنايا. اذا اش ولا عندنا؟ كوسينوس بي على 4 زائد اي في سينوس ديال بي على 4. اذا يعني دابا على كيفاش نكتب شكل جبري، كيفاش نحسب المعيار، شنو هو المعنات المعيار هندسيا، حيت هادشي غتحتاجوه من بعد سيرتو فاش غتبداو في المثلثات وفي الجزء الثاني ونهضروا على الازاحه والتحاكي. وعرفنا كيفاش نحددوا حتى الشكل المثلثي. ومن تنعرف نحدد الشكل المثلثي مباشره ومن تيتا اللي هي اش لارغيمون اللي هي العمده ديال زد شحال تساوي بي على 4. وغتفهموا علاش قلنا بترديد دو بي قبيله فاش هضرنا على انه راه في الدائره تيمكن لينا اننا نرجعهم. الا شي حاجه ما تفهمهاش رجع الفيديو او لا صيفط دي كومونتير باش نجاوبوا عليهم، او صيفط بار ايميل، المهم باش نعاودوا نشوفوا شنو هما الحوايج اللي مازال ما فهمتش. نشكركم والى فرصه قادمه ان شاء الله.